بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ صحة رمضانكم، عواشركم مبروكه ان شاء الله، ان شاء الله تعقبوا بالصحة ولهنا. البنات، جيتكم فيديو خفيف خفيف. اولا قبل ما ندخل la vidéo نطلب منكم انكم ترحموا على الام تاعي، على الاب تاعي، على والدي، ربي يرحمهم، الله يغفر لهم، الله ينعمهم، الله يجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله، رمضانهم في الجنة ان شاء الله. واش نقول لكم البنات، شفت انا في التعليقات تاعكم قلتوا لي ام محمد، شاركينا تحضيراتك، شاركينا واش راح توجدي في رمضان كيما موالفه، يعني كيما العادة والعوايد. الله غالب العام هذا مش كيما العوام اللي فاتوا، يعني نوجد بفرحة بحماس بنشاط وكلش. العام هذا يعني كيما على بالكم، توفات الام تاعي، كلش صامت malgré يعني حضرت، يعني ما نحيتش العادة، حضرت شريت مشتريات بسيطة وكل شيء كيما العوام كامل، بصح العام هذا حاجة ناقصه، حاجة صامته، يعني كيما نقولوا راني غير نلهي في روحي برك ونسي في روحي هكذا برك، كيما نقولوا تستمر الحياة. يعني مانيش حابة نقعد دائما نبكي دائما هكذا، خفت يعني ندخل في حاله نفسية ولا ندخل في كآبه، ولا يعني اني نحاول دائما نلهي روحي هكذا بالخروج، بالشغل تاع الدار، بال nettoyage، بهذيك نروح لخواتاتي، نهضر في التليفون هكذا معاهم، يعني مع العائلة هكذا، juste باش ما ندخلش في الدوامة هذيك تاع الاكتئاب والمرض النفسي هذيك، لانه فراق تاع ما كيما على بالكم مش حاجة سهلة، حاجة كبيرة بزاف. والله كانت تفرح معنا في رمضان، توجد، يعني والله رمضان هذا يعني ان شاء الله نعقبوه بك بالصحة والهنا، ولكن حاجة ناقصه يعني كبيرة كبيرة، يعني حاجة مش حاجة صغيرة، حاجة كبيرة ضاعت، يعني لا اله الا محمد رسول الله. المهم البنات نطلب منكم انكم تترحموا على الام تاعي في هذه الايام المباركة، على الاب تاعي، على كل الاموات، على اللي ماتوا ربي يرحمهم، واللي مرضى ربي يشفيهم. même كذلك نترحم على جده زوجي الله يرحمها، عندها صافي 3 ايام ملي ماتت، يعني 3 jours ملي مات، ربي يرحمها ثاني، كانت نعمه الناس، واحد المراة واش نقول لكم، الله يرحمها، الله ينعمها، ان شاء الله رمضانهم في الجنة، ان شاء الله رمضانهم في الجنة، ان شاء الله راهم في مكان خير من المكان اللي كانوا فيه. هذه هي البنات، شاركتكم فقط تحضيرات بسيطة، ما حبيتش نحي لكم العادة، والناس اللي والله juste للناس اللي حبوني والناس اللي تبعوني والناس اللي قالوا لي ديري لنا فيديوهات، يعني سجلت، كنت مترددة باش ن partager ولا ما ن partager ش، وليت قلت معليش ن partager وخلاص، يعني الناس اللي يبغوني. والله هي هذا اليوتيوب البنات نكذب عليكم، الفايدة تاعو، الخسارة تاعو اكثر من الفايدة تاعو، ما نكذبش عليكم. المدخول تاعو قليل ولكن شوية، يعني اليوتيوب يعني يجيب شوية العين، يجيب شوية الهضرة، الناس اللي يعرفوك يقعدوا دائما مبرونشين معاك، يقعدوا دائما يشوفوك واش درتي واش تسمى. هذا هو اليوتيوب شغل. Des fois نتردد نقول ما نحطش وكلش، ça y est خلاص عقبت فترة والحمد لله وعندي ناس تحبني وكلش، و des fois نقول معليش خلي نلهي روحي والناس اللي يحبوني ما نقطعش عليهم وكلش. Sinon انه اليوتيوب يعني بالك الاضرار تاعو اكثر من الفايدة تاعو، يعني من جهة surtout قلت لكم الناس اللي يعرفوك هكذا تلقاهم دائما مبرونشين معاك، يشوفوك واش درتي واش ما درت، كاين اللي يحبك، كاين اللي ما يحبكش، كاين اللي يحسدك، كاين كل واحد كيف، ما كاينش اللي يقول ما شاء الله في ذا الوقت، يعني هذا ما كان. المهم واش نقولوا، احنا نقولوا لا اله الا محمد رسول الله، ربي يسترنا وربي يحفظنا، ربي يسترني وربي يحفظني، هذا ما كان، ويستركم كامل والناس اللي يحبوني كامل، ربي يهنيكم وربي يستركم. البنات كما كنتوا تشوفوا تحضيرات، شوية خضرة شوية قضيان كما العائلات الجزائرية اكل، درت شوية nettoyage، المهم باش نلهي غير روحي باك ونسي روحي هكذا، ولكن من المستحيلات الواحد ينسى والديه. يعني هذه هي قلت لكم كما راكم تشوفوا مشتريات بسيطة. اول حاجة la table هذه اللي راكم تشوفوا فيها، راكم تشوفوا هاد la table كامل كانوا يقولوا لي المطبخ تاعك يا ام محمد المطبخ تاعك باهي وكلش، ولكن الطابله كي دايرة تاع بلاستيك، صح كون دايرة تاع بلاستيك ولكن جديدة نظيفة ماهيش مكسرة، كيما شفتوها الكراسة تاعها باهين كيما شفتوها، يعني كنت قايمة بها chaque fois نبدلها toile cirée كل مرة تبان جديدة يعني، ولكن الواحد لازم يبدل شوية للاحسن، ماشي يقعد دائما غير اللور، لازم الواحد يطلع شوية. المهم شريت هذه تاع الحديد، هذه من نوعية يعني ما شاء الله، ما تشريوش هذوك اللي راهم يديروا في الفيسبوك، هذوك راهم نوعية مش ملاح، شريو هذو تاع l'importation صحاح، العظمة تاعهم صحيحه، الحطب تاعو صحيح، يعني الحديد تاعهم صحيح، الكراسة تاعهم صحاح، ال premier choix. كيما راكم تشوفوا شريت لها ال vase هذا مع البوكي تاع الورد هكذا، زينتها، تعرفوني نحب نزين. Même ثاني شريت، يعني قلت لكم ما حبيتش نحي العادة هكذا، même على بالي امي ربي يرحمها. كي تشوفنا هكذا نوجدوا وكذا تفرح. على بالي ما تحبش تشوفنا نبكي، وعلى بالي ما تحبش تشوفنا، يعني تحبنا نكملوا حياتنا وندعوا لها ونصدقوا عليها باش هي تفرح يعني وين راهي في قبرها ان شاء الله. كما راكم تشوفوا كانت امي دائما هكذا معايا تشجعني، هي تقولي حطي les vidéos، اشري، ديري، حطي، ضحكي، كما تقول، كما كانت ربي يرحمها تقول لك اضحك للدنيا تضحك لك. معليش الحمد لله يا ربي. كما راكم تشوفوا ثاني شريت هذو les tapis parce que عندي غير هذوك ال rose، كنت اغسل واقلب اغسل واقلب، وليت شريت هذو ثاني في noir et blanc، qualité مليحة، حاجة مليحة، قلت ثاني ان شاء الله نديرهم. ال bouilloire ثاني شريت هذه لانه كانت عندي déjà وحده وفزدت لي، شريت هذه يعني ذي نوعية رخيصة مش كيما اللي كانت عندي خير، ولكن قلت معليش نعقب بها وخلاص. المهم ان شاء الله نعقبوه بالصحة والهنا. كيما راكم تشوفوا اللي كانت عندي فزدت لي، درت فيها شوية واحد ال produit باش ينحي لي ال calcaire، نسيتو بات فيها، صبحت الصباح كحلة ما عندكم، قلت لكم صبحت كحلة هكذا وتخرجت لي شغل من تحت، غير درت ال résistance هكذا باش تشعل تحمى ويسيح لي الماء من تحت، قريب ضربت la masse فيه وليت يعني طيشته. المهم وكما كل العائلات الجزائرية حضرت عادي شوية مشتريات، شوية خضرة، شوية ravitaillement، شوية فراميج، شوية بورا، كيما الناس كامل وخلاص. ورانا دائما نقضيو، ماشي غير في رمضان اللي نقضيو، وان شاء الله ناكلوهم بالصحة ولهنا. هذا ما كان، ما فوق الناس ما تحت الناس، رانا الحمد لله برك، الواحد يقول الحمد لله يا ربي. هذا ما كان، الصحة ولهنا، هذا ما كان. واللي مريض ربي يشفيه، واللي في قلبه حاجة الله يقضيها له في هذه الايام المباركة. وما تنساوش الاموات تاعكم بالرحمة والصدقة، وما تنساوش البنات فضلا وليس امرا انكم تدعيوا للام تاعي، راكم كنتوا تحبوها وهي كانت متبعتكم وكانت معايا في القناة، يعني اللي يعرفها واللي ما يعرفهاش يعني يترحم عليها البنات. المهم البنات صحة رمضانكم كامل كامل، وكل العائلة تاعي ثاني، كل واحد كبار وصغار نقول لهم صحة رمضانكم كامل. ربي يخلي لي خوتي، ربي يخلي لي خواتاتي، ربي يخلينا ويهنينا ان شاء الله. ورمضان كريم، وللفيديو القادم ان شاء الله بحول الله. مع السلامة.